إلى البيت الحرام تشد رحلا، قوافل خلفت وطنا وأهلا، لتلقى بعد طول الدرب وردا يبل قلوبها بالخير بلا، فتشرب زمزما وتطوف سبعا وتسعى مثلها وتعيش فضلا، وتدرك خير شهر في اشتياق وتنهل من معين الصوم نهلا. هنيئا للقلوب هنا أنابت، ويا فوز الذي لبى وصلى، وللإفطار في الحرمين شأن تنافس فيه أهل الخير بذلا، وللعمار والزوار فينا مقام من مقام الضيف أعلى، يفوح الطيب في الأرجاء بشرا وتصدح مرحبا أهلا وسهلا، تشرف في وفادتهم كرام لهم في ذلك القدح المعلى، فقد دأبوا التطوع عن تفان وعاشوا البذل إيمانا ونبلا، ليحيا موطن البركات رمزا ويبقى للهدى والخير ظلا.